السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مجدي عبد الرازق. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة هنوضح بعض الإجراءات اللي ممكن يكون البعض ما عندوش فكرة عنها، اللي هي بخصوص شراء سيارة لذوي الاحتياجات الخاصة. وهنوضح أيضا إيه هي مميزات كارت الخدمات المتكاملة لذوي الاحتياجات الخاصة. وبرضك هنناقش مع بعضينا ونوضح إيه هي التعديلات الحديثة على مشروع قانون السيارات لذوي الاحتياجات الخاصة اللي هيصدر في 2022. طيب، بالنسبة للشخص اللي هو ذوي الاحتياجات الخاصة، هو بيسجل نفسه في موقع وزارة الصحة عشان يقدر يستخرج كارت الخدمات المتكاملة. هذا الكارت ليه مميزات. من أهم مميزات هذا الكارت إن هو تقدر تجمع ما بين معاشين، وأيضا في إعفاء من الضرائب، وتقدر تكشف مجاني في المستشفيات، وبيحصل ممكن دمج في المدارس أو المعاهد والجامعات، وأيضا بيحصل إعفاء على الرسوم الجمركية للسيارات، والإعفاء أيضا من الرسوم الجمركية على السيارات المجهزة. وأيضا ليك الحق في التعيين في الوظائف الحكومية بنسبة 5% من عدد العاملين. وأيضا ليك الحق في أنك أنت يعفى إذا كنت بتستخدم أجهزة تعويضية تعفى من الجمارك. وأيضا في خصومات ليك على وسائل النقل والمواصلات، وخصومات على الاشتراكات في المراكز الشبابية والأندية الرياضية. وأيضا لك الحق أنك أنت تدخل المناطق الأثرية والمتاحف مجانا. كل هذه الأشياء طبعا في بعضنا من ذوي الاحتياجات الخاصة ما عندوش فكرة عن هذه المميزات. من ضمن أيضا المميزات اللي أنا شايفها مهمة جدا هي موضوع الإعفاء من الضرائب. وأيضا شايف موضوع التعيين بنسبة 5% من عدد العاملين في الجهات الحكومية، ده أيضا موضوع مهم جدا. وأيضا الكشف المجاني في المستشفيات، ده برضك موضوع يعني مهم أيضا بالنسبة لذوي الاحتياجات الخاصة. طيب، خدنا فكرة عن مميزات هذا الكارت، وأيضا خدنا فكرة عن طريقة استخراجه. نلاحظ ان في بعض الاخوة من ذوي الاحتياجات الخاصة اشتكوا ان الاجراءات بتاعته بتاخد وقت طويل عشان يطلعوا كارت الخدمات المتكاملة. احنا بنناشد المسؤولين على سرعة اجراء وانجاز خدمة الكارت، كارت الخدمات المتكاملة لذوي الاحتياجات الخاصة، لان هم في احوج الحاجة اليه. نلاحظ ايضا ان بعد لما بتطلع هذا الكارت بتروح تجيب خطاب من الجمارك. النقطة الثالثة انك انت بتتعرض على لجنة طبية بتحدد ايه هي الاعاقة اللي موجودة عندك، الدرجة بتاعتها والنوع بتاعها ومدى ملائمة السيارة ليك. اذا كنت تقدر تسوق هتقول ان انت تقدر تسوق. إذا كنت لا تستطيع وفي عدم مقدرة على القيادة هتسمح لك بمرافق. الجديد في الموضوع إن قانون السيارات اللي هو حاليا بيناقش في مجلس النواب، اللجنة البرلمانية وافقت على إن ممكن يكون المرافق من الدرجة الأولى أو من الدرجة الثانية. طبعا ده يعتبر إنجاز كبير، وطبعا احنا بنعتبر ان دي حقوق من حقوق ذوي الاحتياجات الخاصة. زي ما احنا مقتنعين ان في حقوق للطفل وحقوق للمرأة، ايضا ذوي الاحتياجات الخاصة ليهم حقوق. فده حق المفروض ان هو اساسا مش مننا. طبعا لانك انت اساسا كوالد لشخص مثلا عنده اعاقة، مثلا بتوديه مستشفى، بتوديه مدرسته، وبترجع ما يكونش معاك الشخص اللي هو ذو الإعاقة، فممكن لجنة مرورية توقفك. فكون ان قانون السيارات الجديد
يسمح بمرافق من أهل المريض أو أهل ذوي الاحتياجات الخاصة، ده شيء كويس جدا جدا. النقطة التانية اللي أنا أحب ألفت النظر ليها إن حكاية المرافق دي هي بتمنع إنك أنت أساسا تبيع السيارة أو تعمل توكيل لشخص آخر، لأن هو مش مسموح لك إنك أنت يكون عندك أي شخص آخر غير حد من قرايبك من الدرجة الأولى أو الثانية، أو سائق معاه رخصة مهنية فقط لا غير. طبعا ده بيحد كتير من التحايل والتلاعب حول قوانين سيارات ذوي الاحتياجات الخاصة. النقطة الرابعة اللي أحب ألفت النظر ليها إنك أنت لو هتاخد عربية أقل من 1600 سي سي المحرك بتاعها، هيبقى سهل عليك إنك أنت تختار ما بين مثلا سيارة خليجي أو سيارة أوروبي. لكن لو أنت هتاخد سيارة كبيرة ذو الموتور بتاعها ذو سعة سلندرية كبيرة أكتر من 1600 سي سي، فلازم إنك أنت هتاخد سيارة أوروبية، ولازم يبقى معاها شهادة يورو 1. طبعا احنا بنحذر هنا برضك ان مش اي حد بيعرف يجيب شهادة اليورو 1 دي، لازم مكاتب موثوق فيها عشان تجيب لك شهادة اليورو 1. نحب برضك ننوه انك انت ليك الحق في انك انت اساسا تحتفظ بهذه السيارة لمدة 5 سنوات، لا يجوز ليك بيعها، في عليها حظر بيع وحظر جمارك. لكن بعد ال5 سنين مسموح انك انت تتصرف فيها. ايضا ممنوع ان انت تعمل عليها اي توكيلات، يعني لو حد راح يعمل توكيل ادارة او قيادة سيارة على هذه السيارة، الشهر العقاري هيرفض. في ايضا مصادر بتقول ان ممكن بعد 3 سنوات ممكن بيعها، ولكن بتدفع مبلغ معين كرسوم. طبعا نحب نلفت النظر ان الرسوم الجمركية تعتبر بسيطة جدا بالنسبة لذوي الاحتياجات الخاصة، تعتبر حوالي 3% فقط لا غير، يعني هي تقريبا معفاة من الجمارك ومن الضرائب. ايضا مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين ان الاخوة ذوي الاحتياجات الخاصة زي ما قلت لكم في بعضهم ما يعرفش ايه هي المميزات بتاعه كارت الخدمات المتكاملة. احب اذكرها بسرعة. هي من ضمن المميزات الجمع ما بين معاشين، الكشف المجاني في المستشفيات، الاعفاء من الضرائب، الدمج في المدارس والجامعات والمعاهد، ايضا التعيين بنسبة 5% من عدد العاملين، الاعفاء من الرسوم الجمركية على السيارات، الإعفاء من الرسوم الجمركية على السيارات المجهزة، الإعفاء الجمركي على الأجهزة التعويضية، خصومات على وسائل النقل والمواصلات، خصومات على اشتراكات مراكز الشباب والأندية الرياضية، أيضا التعامل أمام الجهات الحكومية على أنك أنت من ذوي الهمم، دخول المناطق الأثرية والمتاحف مجانا. كل دي مميزات ممتازة، أنا شايفها ممتازة، ولكن طبعا احنا بنرجو المزيد من المميزات لذوي الاحتياجات الخاصة. أرجو أنكم تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.